بونجور لي في ومرحبا بكم في فيديو جديده مع لاله ليريان. توجور مع لي كوموند تاع العيد، واليوم راح نخدموا ان غاتو كي فريمون تري توندونس سيت اني، باهي وبريزونطابل واكيد بنين. لهنا عندي لي زانغريديون تاع البنيون. حطيت خطفه او ديول، حمصتها ودرتها رقيقه، حطيت الجوز، حطيت شويه قطايف، حطيت شويه كاوكاو. انتي لي زانغريديون اللي تحبي تحطيهم في البنيون تاعك، عندك الحريه المطلقه. واش تحبي تحطي بيمو، تحبي تحطي اوريو، الحاجه اللي تحبيها. عندي لهنا شيكولا للطلاء باه نلم بيها، وشويه تاع كونفيتور. لهنا ثاني عندي مجموعه من الالوان تاع حلوه الحلقوم. عندي الاحمر، عندي الفيغ هذا، عندي البيستاش. هذا زبيب ثاني قصيته ودرتو. كما راكم تشوفون نقص بشويه برك باه ما تلصقليش الكل مع بعضها. كي نخلص الكميه هذه نزيد نقص. عندي شيكولا بيضاء، وعندي مول. لازم يكون من لي مول هادو اللي منا يكون مستوي، ماشي هادوك اللي فيهم ان ترو. الشكل حسب الرغبه. دوك انا عندي البنيون هذا. دوك نجرب نبدا نلمو بالماكسون وشويه معجون، نلمو ونرجع لكم بعد ما بليت البنيون تاعي كما راكم تشوفوا. لهنا جبت المول وبديت نشكل فيه كما راكم تشوفوا. حتى قدامي كاس تاع ماء. الفايده تاعو اني لو طون نكون نعدل فيه ويتخمجوا يديا، نشلل في الماء ونهز الطرف هذا ونمسح صباعي، ما بقاش كل دقيقه وانا نغسل. نحاولوا انه ما يكونش عالي بزاف بحيث انه يغطي لنا المول الكل، بيسك ما تنساوش بلي مازال عندنا الكوش تاع الشيكولا وتاع حلوه الحلقوم. علاه مش هكا انا مدايره البنيون في المول وانا نزيد نحط الشيكولا، بيسك تو سامبلومون مش راح يجي يعطينا شكل املس. بالنسبه للبنيون تقدروا تلموه ثاني بالطوفيه كراميل، كنت ديجا درته لكم من قبل في الكاطو تاع الكابريس اللي درته في الخطبه تاع اختي. طبعا البنيون اختياري. اسكو لازم ندير معها غير البنيون؟ نو، نقدر ثاني ندير نواد كوكو نلمو بالنيستلي ونديرو هو كطبقه اولى، وندير من فوق الشيكولا. نقدر ثاني ندير العقده تاع اللوز، اللوز بيان سور يكون طري، وندير به الطبقه الاولى. دونك عندنا لي شوا بزاف، كل واحد يدير حسب الكو تاعو والرغبه. انا دوك نكمل الكميه هذه الكل نفورميها وبعد نرجع لكم. بعد ما خلصت الكاطو تاعي دوبت الشيكولا البيضاء كما راكم تشوفوا. لهنا حطيت فوالا حطيت حلوه الحلقوم والزبيب هذاك، بحيث انه اكبر سطح لازم يكون ملامس مليح للسطح تاع المول، باه بالطريقه هذه يبان كي ندير الشيكولا. دوك واش ندير طبقه خفيفه خلاص من الشيكولا، ندير شويه برك، مانيش جهد ما نغطي برك الحلوه تاعي، ما نعمرش المول مليح بالشكل هذا. بالنسبه للشيكولا تحطيها في حمام مائي، ما لازمش تقيس الماء، سورتو بعد البيضات تكون حساسه اكثر من اللي بالحليب ولا السوداء. دوبيها غير على البخار. انا صراحه كي يكون عندي الفرن شاعل نحطها فوق الفرن برك، وشويه لازم نبقى نحرك باه ما تستحرقش بالشكل هذا. كمل الكميه اللي عندي الكل ونرجعوا باه ما يجيش الفيديو طويل. بعد ما حطيت الشيكولا ندير هاك شويه جوست باه الشيكولا يولي السطح تاعها مستوي. نحط فوقها الكاطو ما نتكاش مليح. علاه ما نتكاش مليح؟ باش الشيكولا ما تطلعليش على الجناب بالشكل هذا. ولا اذا خفتي تطلع لك خليها تبدا تشيح شويه، ابخي
حطي فوقها الشيكولا باه ما تطلعش بالشكل هذا. اوتوماتيكمون راح الحبه تاع الكاطو راح تجي عاليه على المول على جال على حسب الكونتيتي تاع الكاطو اللي درتيها. نشوفوها من بعد في شكلها النهائي. لو طون اللي حطيت الكاطو تاعي في الفريجيدير باه تجمد لي الشيكولا البيضاء ونكمل، كاينه نقطه فكرتها وحبيت نشاركها معكم. بالنسبه لحلوه الترك عفوا الحلقومه، اذا ما حبيتش تسقط لكم كما قاعده ندير انا هنا، لهوت فيها في سكر غلاس ونقصها باه ما تعذبنيش. اذا ما لقيتوهاش بالالوان تقدروا، كان الحلوه تاع الولاد الصغار لي بلا جولي تجي ملهوته ثاني في السكر غلاس مخدومه بالجيلاتين، تقدروا هذيك ثاني تستعملوها فيها الوان بزاف والنكهه تاعها مليحه، مع انه كاينين يقولوا فيها مخاطر صحيه. دونك اذا تاكدت من المعلومات تاع المخاطر الصحيه فمن الافضل انه الانسان يتجنبها. كاين ثاني لي بيتال تاع لي روز اليمونتير، الورد هذاك اللي ولا تري توندونس هو ثاني وقاعدين نخدموا به بزاف لي غاتو. تقدري ثاني ديريه وتلوحي فوقو الشيكولا بيضاء. دونك بالنسبه لهذه دونك هي ثاني عندك لو شوا، ما تقيديش باش قاعده ندير انا، كل واحد يدير على حسب هو واش يحب. الشكل النهائي تاع الحلوه تاعنا هذا هو كما راكم تشوفوا، مكونه من جزئين. نتمنى انه الفيديو تاع اليوم عجبكم، نتمنى تخليو لي اعجابكم، اشتراككم في القناه اذا كانت اول مره تشوفوا فيديوهاتي، ما تنساوش تفعلوا الجرس. سلام.